داومنا قوة، داومنا قوة، لا بطاطا لا بطاطا، داومنا قوة، داومنا قوة، عيشة من داومنا قوة. بابا، اقعد ابني، اقعد بابا، ابني. قيام. ما عندنا كلام. جلوس. ما عندنا فلوس. والله عيب عليكم، صوتكم واصل الشارع. بدال ما تقرون ترقصون. يلا طلعوا اوراق بساعه، يلا يلا، عندكم امتحان اليوم. جبت لكم اسئلة سهله، اريد اشوفكم شو تسوون بيها ان شاء الله. سهلة تطلع صعبة. تفضل. استاذ، ما يصير انقش؟ شب. تفضل بابا، تفضل ابني، تفضل ابني. شكرا استاذ. تفضل بابا. هاي اسئلة كاتبها؟ نعم بابا. احكي لك على السؤال كلش صعب. حاولت توزعت الاسئله، اي شيء يتعلق بالماده شمرونه برا، وبعد ما اريد اي صوت. ايش بيك بابا؟ ليش تبكي؟ استاذ، ما عندي قلم. ذاك مدى المدرسة لفتك يا ولد، من عنده قلم يعطيك؟ صار انا عندي قلم. عافية ابني، اعطيه قلم. صار بربع. ابني، وين احنا؟ بباب الشرجي؟ اعطي قلم بابا. صار والله بربع. اعطيه قلم، عافيه. قط طبق ربع، خوش. ما اريد اي صوت، اقعد. استاذ، السؤال الاول شو يريد مني؟ يريد رقمك تخابر علي، غير الجواب. ولك هاي مو طلاب، يراد لها الفرقة الذهبيه. يلا تراقبهم، عينك بابا، عينك ابني. اقعد بابا. نعم استاذ. هذا قرد، شمبانزي. ادري بابا، مطيك ورقة من 25، شوف مزوره لو لا، خليها على رحله. العفو استاذ، العفو. المدرسة رعب. انت شاك بي. اكرم اكرم، سؤال اول، سؤال اول. تعطيني ذاك يا اعطيك بوسه. اي مدة شاهين ما اعطيك. هاي لك بالحله. بابا. ترى فوق راسي كاتلبوه. فازين مستر مالتك ليش قلت؟ خلصت؟ عافية ابني، اعطيني الورقه. صد خلصت السؤال الاول. زوج. يا ولد، قال الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم: من غشنا فليس منا. اسمع. وقال الرسول: من راقب الناس مات همه. اقعد ابني، اقعد. مات همه. اسمع بابا. والله تموت همه. اسمع بابا. والله ما تهمه. درس هرنب. لك شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ لك طلعها من حقك يا تموت، طلعها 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 بابا، شنو؟ عليك. عليك، وهاي شنو هاي؟ استاذ، انا والله مو مالاتي. شو مالتنا؟ استاذ، امس مو اقرا، نسيتني هنا. لك هاي سله مال زبالة هنا بصدرك. استاذ، شو قضية؟ استاذ، انا والله بدلني والله. بس دني. استاذ، والله لك بدلني. دني علي هنا اربع ارهاب. شو قضية استاذ؟ ليش ابني، ليش تضيع تعب اهلك؟ بدال ما تقرا وتنجح تنقش. استاذ، والله نسيتني. يلا اطلع برا التراسب، يلا. شو قضية استاذ؟ اطلع برا. بدلني. آخر يلا بابا. استاذ، مو بس انا، حتى حيدر غاش. حيدر؟ اي والله. يلا اطلع اطلع. لك شنو هاي؟ شنو هاي مستعجل؟ استاذ، شنو؟ شنو هاي؟ مو مدرس واقف عليك؟ استاذ، شنو؟ يلا اطلع برا. استاذ، ما ادري اخليها بيدي استاذ. اطلع يا انا خليتها بيدك. استاذ، ما ادري. يلا اطلع. استاذ، مو بس انا، حتى حيدر. حيدر؟ نعم استاذ. يا عافية، معا معا معا، زين. لك ليش هاي؟ ليش؟ مو الك؟ استاذ، والله ما اكرم، استاذ. ملونها وتعبان عليها. والله شمر عليه استاذ. يلا اطلع برا. استاذ، والله اكرم. يلا التراسب، يلا يلا بابا. حتى محمد غاش استاذ والله. يلا محمد. اي استاذ. انا قلت لك شاك فيك من البداية. شنو هاي بابا؟ طيب، والله البارحة راجع بيها ونسيتها. ونسيتها؟ على الاستاذ. يلا اطلع بابا، يلا التراسب. طيب، مو يلا. بس انا، حتى اكرم والله. لك شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ سكانر؟ استاذ، والله ما نسيت، طفرت عليه. لك ليش تروحون لاهل المكاتب وتسوون سكانر؟ آخر مرة. بدل ما تقرا. والله آخر مرة. يلا اطلع برا، اطلع برا ابني، يلا. استاذ، يلا مو بس أنا، التراسب. حتى عبود غاش. عبود افقر واحد، يلا. كيف؟ هاي شنو بابا؟ والله مو استاذ يا استاذ. استاذ زياد اعطاك اياها بالغصب. من اخر مرة استاذ. ليش تبكي بابا؟ يلا اطلع برا. اطلع اطلع اطلع، اعطيني اياها. اعطيني اياها. يلا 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 اطلع اطلع، يلا يلا. لك شنو هاي؟ هاي مو طلاب، هاي مدرسة كلها تغش. لا اله الا الله. ناخذها للمدير. قيام. ما عندنا. جلوس. ما عندنا فلوس. توزعت الاسئلة، ما اريد اي صوت، كل شيء يتعلق بالماده شمرة برا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.